السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. إذا سألت نفسك عما إذا كان هناك شيء طبيعي أم لا، فهناك فرصة جيدة أن تجد أنه من السهل الإجابة، ولكن الحقيقة أنه يوجد أشياء من صنع الإنسان وما هو غير ذلك. فإذا تعمقت قليلا فستدرك أن العديد من الأشياء التي نفترض تلقائيا أنها طبيعية ليست طبيعية على الإطلاق، وهي نتائج مباشرة لأفعال من صنع الإنسان في نقاط مختلفة من التاريخ. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء طبيعية لن تصدق أنها في الواقع من صنع الإنسان. 10. اللؤلؤ. كان هناك وقت كان فيه اللؤلؤ من أنظر وأغلى الأشياء التي يمكننا الحصول عليها، قلة فقط هم من يستطيعون امتلاكها، وسبب ارتفاع السعر جزئيا إلى مظهرهم الجيد وجزئيا إلى الإجراء المحفوف بالمخاطر المتمثل في الأضرار إلى الغوص في قاع المحيط لالتقاطه. وعلى الرغم من أن المجوهرات وقطع الزينة الأخرى المصنوعة من اللؤلؤ لا تزال باهظة الثمن، إلا أنها في متناول الكثير منا الآن على الرغم من صعوبة العثور عليها. فقد اكتشفنا كيفية صنعه في المختبر من خلال تكرار العملية الطبيعية. بالتأكيد لا تزال توجد أقلية صغيرة من اللؤلؤ في المحيط ويتم التقاطها كما في العصور القديمة، ومع ذلك فإن الغالبية في السوق هي للؤلؤ مستزرعة، وهذه ليست مزيفة على الإطلاق، بل يتم تصنيعها عن طريق حقن الذهب والفضة في الرخويات وتكرار الظروف الطبيعية في المختبر، وهي عملية تم تقديمها وإتقانها من قبل العلماء اليابانيين في أوائل القرن ال19. 9. الأمازون. عندما نتحدث عن الأمازون فإننا نشير إليها على أنها جنة استوائية لم يمسها أحد، وكلنا مسؤولون عن تدميرها. قد يكون الجزء الأخير صحيحا لأننا نفعل ذلك تماما، ولكن هذا هو الشيء الجديد الذي تخطئ فيه دائما. الأمازون مرت عليها العديد من الحضارات التاريخية التي حولتها على نطاق واسع مع أساليب معيشاتهم. إن الفكرة القائلة بأن غابات الأمازون لم تزعجها الحضارة قبل اكتشاف الأمريكتين أصبحت موضع تساؤل على نحو متزايد في العقود القليلة الماضية. وجدت الكثير من الدراسات أن العديد من المجموعات المتنوعة من الناس كانت تعيش هناك قبل فترة طويلة من علم بقية العالم بوجودها. هذه المجموعات غيرت المشهد تماما بطريقتها الخاصة، ويمكن رؤيتها بشكل أوضح في النباتات الأصلية في منطقة الأمازون. فقد وجدت العديد من الأنواع النباتية هناك تم التعديلات على إصداراتها الأصلية. على سبيل المثال نخيل الخوخ كانت الفاكهة الأصلية تزن حوالي 1 جرام فقط، ومع ذلك يمكن أن تصل وزن النوع الموجود في السوق اليوم إلى 200 جرام. كذلك تم اختراع المحاصيل مثل حبوب الكاكاو والجوز البرازيلي بشكل أساسي من قبل القبائل المختلفة التي عاشت في السابق في منطقة الأمازون. فلعدة قرون قاموا بتهجين النباتات المحلية وتهجينها مع الأنواع الأخرى، وما زالت الدراسات جارية حول مدى تأثير البشر على الغابة، مما يجعلنا نتساءل عما إذا كان أي منها في شكله الطبيعي وما هو ليس طبيعي بسبب تدخل الإنسان. 8. الفانيليا. ربما أصبحت نكهة الفانيليا أقل شيوعا بمرور الوقت بسبب الأذواق الاصطناعية الأفضل التي يمكننا إنتاجها الآن، لكنها كانت من أنظر وأغلى النكهات عندما تم اكتشافها لأول مرة في المكسيك. تم جلب الفانيليا إلى أوروبا وبقية العالم من قبل المستكشفين الأسبان، وتم خلط الفانيليا أولا بالشوكولاتة، وأثبتت على الفور أنها تحظى بشعبية كبيرة في أوروبا. ومع ذلك كان هناك مشكلة، لأن نبات الفانيليا كان من المكان
المكسيك، فلن تنمو حبوب الفانيليا في أي مكان آخر، لأن النحل سيرفض تلقيح بساتين الفانيليا إلا إذا كانت في بيئتها الأصلية، فعند تلقيحها تنتج هذه الأزهار حبوب الفانيليا والتي هي مصدر نكهة الفانيليا. تم حل المشكلة لأول مرة من قبل إدموند إلبيوس وهو طفل يبلغ من العمر 12 عاما في ريونيون، وهي جزيرة في المحيط الهندي. فقد توصل إلبيوس إلى طريقة لتلقيح النبات يدويا، وهو أمر لم يتمكن أي شخص آخر من القيام به سابقا. وسرعان ما أخذوا هذه التقنية إلى مزارع أخرى، وفي غضون سنوات بدأ سكان الجزيرة في تصدير أطنان من الفانيليا حول العالم، حيث كان الطلب على النبات المرغوب فيه مرتفعا في ذلك الوقت. والجدير بالذكر أن كل الفانيليا الموجودة في السوق اليوم مصنوعة من خلال هذه التقنية، حيث لا يزال النحل عنيدا جدا بشأن عدم القيام بذلك بنفسه، وهذا ما يحافظ على السعر منخفضا ويجعل الفانيليا متاحة للجميع. 7. بركة صباح المجد. إذا كنت قد زرت منتزه يولستون الوطني من قبل، فربما تكون قد صادفت المسبح المائي متعدد الألوان هناك. على الرغم من أن الحديقة هي موطن للعديد من ينابيع المياه الساخنة والمسابح المنتشرة في جميع أنحاء المناظر الطبيعية الشاسعة، إلا أن هذا الجزء من الحديقة يبرز نمط فريد من دوائر زرقاء وحمراء وصفراء متحدة المركز لا يوجد مثلها في أي مكان آخر في المنتزه، وربما حتى في العالم. إنه مشهد يجب رؤيته، على الرغم من أن السبب لا علاقة له بالطبيعة تقريبا. تم تسمية المسبح باسم مجد الصباح. يأتي اللون الأزرق في المركز من نوع من البكتيريا التي تزدهر في حرارة البركة، ومع ذلك فإن اللون الأصفر على الأطراف يرجع بالكامل إلى أسباب من صنع الإنسان. فعلى مر السنين ألقى الناس مجموعة متنوعة من الأشياء به، لذلك تم حظر الكثير من الفتحات الحرارية. سمح هذا في النهاية لأنواع أخرى من البكتيريا بالتحرك، مما أدى إلى إنتاج مسحات حمراء وصفراء عند الحواف، مما يمنح المسبح لوحا فريدا. والحقيقة أن تلك البكتيريا ستبتلع البركة بأكملها في النهاية. 6. بحيرة ميد. إذا سبق لك القيام برحلة برية إلى لاس فيجاس، فمن المحتمل أن تكون قد صادفت بحيرة ميد، وهي عبارة عن جسم مائي كبير تحيط به قمم جميلة ويمتد على مساحة شاسعة في ولاية نيفادا. تعد بحيرة ميد واحدة من أكبر البحيرات في البلاد، ويبلغ طولها حوالي 180 كيلومترا وعمق يصل إلى 162 مترا. إنها أحد المصادر الرئيسية للمياه للعديد من الولايات المجاورة، بالإضافة إلى جزء لا بأس به من المكسيك. وتعتبر بحيرة ميد واحدة من أكبر الخزانات من صنع الإنسان في العالم. تم إنشاؤها في الأصل كمنفذ لجمع المياه الزائدة من نهر كولورادو. تشكلت البحيرة لأول مرة من خلال بناء سد هوفر، وكانت بحيرة ميد واحدة من أكثر مناطق النزهة الخلابة للناس في الولايات المحيطة. ولكن في الآونة الأخيرة تسبب تغير المناخ وأزمة المياه الحادة في المنطقة في تقلصها قليلا، لذلك لم تعد أكبر بحيرة من صنع الإنسان. 5. الليمون. إذا كنت لا تطبخ كثيرا، فربما لن تدرك مدى أهمية الليمون في حياتنا اليومية، من تتبيل اللحوم إلى إضافة القليل من النكهة إلى معظم مشروبات الصيف. يعد الليمون فاكهة متعددة الاستخدامات محملة بفيتامين سي، وعلى الرغم من أن استخدامه الأكثر شيوعا هو أمر لا يبدو سيئا لأن الليمون رائع. ومع ذلك إذا تتبعنا أصوله فسوف ندرك أن الحياة لم تمنحنا الليمون في المقام الأول، لأنه ليس محصولا طبيعيا. صنع الإنسان الليمون لأول مرة عن طريق تهجين أنواع الحمضيات الطبيعية مثل البرتقال الحامض والكباد للتوصل إلى الليمون الذي نراه اليوم. إنه أيضا من أكثر المحاصيل غموضا فيما يتعلق بتتبع أصوله، ولكن من المتفق عليه عموما أن الليمون ظهر لأول مرة في سفوح جبال الهيمالايا السفلية في بورما وآسيا منذ حوالي 2000 عام.
4. النحل القاتل. إذا كنت تعيش في الأمريكتين أو خارجهما فمن المحتمل أنك سمعت عن النحل القاتل. إنه يشبه أنواع النحل الأخرى وهو غير ضار ما لم يتم إزعاج خلاياه. اكتسب النحل القاتل سمعته من خلال قتل حوالي 1000 شخص منذ اكتشافه. فإذا كنت تعتقد أن جميع الوفيات كانت بسبب وجود أفراد في المكان الخطأ في الوقت الخطأ فالحقيقة لا. فإذا قرأت عن أصول هذه الحشرات اللاذعة الخطيرة فستدرك أن الطبيعة لا علاقة لها بإنشاء هذا النحل القاتل. فلم يكن النحل القاتل موجود في الأصل في البرية، فالسبب في ذلك كان خطأ بشريا قديما جدا، فهو نتيجة تجربة بيولوجية خاطئة بشكل رهيب. فعندما تم إحضار نحل العسل الأوروبي لأول مرة إلى البرازيل لزيادة إنتاج العسل، أخذ علماء الأحياء عددا قليلا من نحل العسل الأفريقي لحملهم على التكاثر مع نحل العسل الأوروبي في ظروف خاضعة للرقابة، ولكن هرب حوالي 26 ملكة من الأنواع الأفريقية مع نحل العسل الأوروبي الآخر من حبسهم، وتزاوجوا بمفردهم وأصبحوا نوعا عدوانيا وقاتلا نحدده الآن على أنه نحل قاتل. سرعان ما انتشروا في جميع أنحاء أمريكا الجنوبية والوسطى، وكذلك معظم الولايات في الولايات المتحدة التي لا حدود مع المكسيك، ويتواجدون في كل مكان به الجو حار بما يكفي للبقاء على قيد الحياة، حيث يموتون إذا أصبح الجو باردا جدا. 3. حبوب الذرة. كانت حبوب الذرة حجر الزاوية في الحضارة الأمريكية منذ أن بدأت القبائل المنظمة في الظهور عبر القارتين. لن يكون من المبالغة القول إن تاريخ الأمريكتين هو تاريخ زراعة الذرة. لقد كان جزءا مهما من اقتصادات معظم الإمبراطوريات الأكثر نجاحا بما في ذلك الولايات المتحدة. سيكون الأمر أكثر إثارة للدهشة إذا كنت تفكر في حقيقة أن الذرة لم تكن موجودة أبدا بالشكل الذي هي عليه الآن في البرية، فقد تم اشتقاق الذرة من قبل السكان الأصليين من نوع من العشب البري، وهذا العشب لا يشبه أي شيء عن محاصيل الذرة التي نراها اليوم وفقا للدراسات. وكانت قد بدأت القبائل الأصلية في تجربة زيادة حجم الكيزان والحبوب في المكسيك منذ حوالي 6300 عام، وبعد آلاف السنين من التجربة والخطأ في أساليب الزراعة والتربية عثروا على ما نعرفه الآن باسم الذرة، ثم تم نقلها إلى أماكن مثل أمريكا الشمالية من قبل قبائل أخرى منذ حوالي 1000 عام حتى اليوم. 2. السخان الطائر. في المرة الأولى التي تلقي فيها نظرة على السخان الطائر فسترى تشكيل فريد من نوعه يبدو طبيعيا في ولاية نيفادا، يظهر على أنه تصور فنان لعالم غريب على عكس أي تكوين آخر موجود على الأرض. فإن السخان الطائر عبارة عن تل صغير متعدد الألوان ينفذ باستمرار الماء الساخن المغلي على مدار العام. إنه محاط بمدرجات مليئة بالمياه، وسيكون أمرا لا يصدق إذا كان تكوينا طبيعيا، ولكن الفضل في هذا يعود إلى الخطأ البشري الكلاسيكي. بدأ كل شيء عندما قامت شركة طاقة حرارية أرضية بحفر حفرة في الأرض للعثور على الماء الساخن وتحويله في النهاية إلى طاقة، ولكنهم تخلوا عن الفكرة عندما تم اكتشاف أن درجة حرارة الماء أقل من المستوى المطلوب، ثم حاولوا سد البئر لكنهم لم ينجحوا تماما، مما أفسح المجال لواحد من أفضل الأشياء التي خلقها الإنسان عن طريق الخطأ من الطبيعة، والألوان به ناتجة عن نمو الطحالب على رواسب كربونات الكالسيوم، والتي أعطت السخان شكله المخروطي الفريد بمرور الوقت. 1. الكلاب. لا يوجد حيوان له علاقة حميمة مع البشر أكثر من الكلب الجدير بالثقة. تعرف الكلاب أيضا باسم أفضل صديق للإنسان، وهي جزء لا غنى عنه من حياة الإنسان في جميع أنحاء العالم بطرق متنوعة، من المساعدة في إبقاء حيوانات المزرعة الأخرى تحت المراقبة إلى شم المخدرات عند نقاط التفتيش الحدودية. إذا طلبنا منك تخمين من أين أتوا فمن المحتمل أن تقول الكلاب البرية،
البرية، ومع ذلك فإن الأنواع الوحيدة المعروفة من الكلاب البرية الكلاب البرية الأفريقية، ولا تنتمي إلى نفس عائلة بعض أنواع الكلاب على الإطلاق. وليس حقا كل الكلاب التي نراها اليوم تنحدر من مجموعة واحدة من الذئاب في مرحلة ما من تاريخ البشرية. وعلى الرغم من أن النقطة الدقيقة التي ظهرت عندها الكلاب لأول مرة في سجلاتنا الأحفورية غير واضحة، فقد قدر العلماء أنها كانت منذ حوالي 20 إلى 40 ألف سنة. فيمكننا أن نقول على وجه اليقين أن الكلاب كما نعرفها اليوم لم تكن موجودة أبدا قبل أن نقرر أننا بحاجة إلى حيوان رائع لنكون أصدقاء معه. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.